السلام عليكم ورحمة الله. إخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله غندوي على هذا الموضوع ديال دانون، هاد الشركة ديال دانون اللي دارت هاد المسابقة هادي كاملين كنعرفوها، تجمع الكلمة ديال أصيل باش تربح هاد الكاس ديال الذهب ديال دانون اللي فيه 110 الغرام. الاخوان، غادي نشرح لكم هاد المسائل بديهيا، كلشي غادي يفهم، تبعوا معايا الفيديو غادي يكون خفيف ظريف وغادي تفهموا. الله يجازيكم بخير باش ما تبقاوش مازال تضيعوا فلوسكم وتشريو هاد الحكوك ديال دانون. هادشي راه ما منو والو، ما منو والو هادشي نهائيا، هادي راه غير خدعه. هاد الحك هذا اللي كتشوفوا ديال دانون ها هو فيه 110 الغرام، سيروا غير بالخاطر 110 الغرام ديال الذهب العيار 18. شحال كتساوي؟ غنديروا هكا نشوفوا اسيدي حنا الذهب شحال داير. ها هي الذهب عيار 18 داير حاليا، هذا الحساب ديال البارح بالليل، الاثمنه ديال الذهب راه يوميا كتزيد وكتنقص، داير 708 دراهم فاصلة 50. هاد 708 دراهم نديروا لها حنا عملية حسابيه، ها هي 110 الغرام مضروبة في 708 دراهم فاصلة 50 غتعطيك 77000 درهم و935، يعني 7 المليون و100 و presque 160 الف ريال. وهل يعقل انه الشركة ديال دانون غتعطيك واحد الحك تاع الذهب اللي كيعادل القيمة ديالو presque 8 د الملايين؟ لا يعقل، لا يعقل. نديرو عملية حسابيه اخرى، غادي نقولوا اسيدي حنايا هاد 77935 نقسموها على 2.5، يعني الحك تاع دانون اللي تنشريو تيدير 2 دراهم ونص، يعني 31174 غراف ديال دانون اللي خص هاد الشركة هادي تبيع فابور، تصدقهم هكاك لله في سبيل الله لواحد الشعب اللي ناض. ها انتوما تعقلوا على هاد التصويره، عقلتوا على هاد التصويره هادي، الشعب اللي ناض لهاد الشركة ديال دانون ودار لها المقاطعة وخسرها الملايين الملايين ديال الدراهم، خسرها في واحد الوقيته الا عقلتوا 2018 فاش كنا دايرين المقاطعة على سيدي علي وافريقيا. هل يعقل هاد الشركة هادي بعد ما دوزوا عليها المغاربة هاد الشيء غتجي تصدق عليك 31000 حك تاع دانون تعطيك 8 د الملايين؟ افيقوا شوية الله يهديكم، راه هاد الشيء راه غير خدعه دايرة هاد الشركة هادي باش تصور الفلوس على ظهركم وترد هذاك الشيء اللي خسرات. واخا شوفوا نقولوا اسيدي حنا سيدي كنكذبوا، اش تقولوا على هاد السيد هذا؟ كتعرفوا هاد السيد؟ كلشيكم كتعرفوا هاد اليوتيوبر هذا، شاري 1000 حك تاع دانون، معول غادي يلقى حرف الياء اللي هو الحرف المفقود، ما لقاش. 1000 حك تاع دانون ما لقاش. سيروا اسيدي نديروا اسيدي 1000 ما دايرة والو، هاو كتعرفوها، نقولوا اسيدي 1000 حك تاع دانون ما دايرة حتى حاجة. ايوا هادو شراو 2000، العائلة ديال العزاوي كلشي كتعرفوها، شراو 2000 وما لقاوش فيها حرف الياء. ايوا هل يعقل؟ هانتوما دابا تتشوفوا الناس حك 3000 حك، هادشي شوف شحال تاع المغاربة تاني شراو دانون وحلوه، شوف شحال من حك ديال دانون في المغرب تحل وما لقاش حتى شي واحد حرف الياء. كيخرجوا في الاشهار وتيقول لك لا راه فلان لقاو جا عندنا مؤامرة، هذيك مؤامرة، ما كاين حتى شي واحد، نتحدى شي واحد انا يخرج يورينا هذيك المرابحه وداك الشيء، داك الشيء كلشي غير مؤامرة كيديروها بعضياتهم هذوك الناس ديالهم، تيجيبوهم للتلفازه، حكا راه لقينا الحك ديال دانون، شركة ديال دانون عندها المصداقية، ما كاين لا مصداقية لا والو، ما كاين غير تشفارت. والمغاربة ما بغاوش يفيقوا. شركة دانون دارت لكم هذه الخدعه في رمضان ديال 2025 ومعوله عليكم انها تدوز عليكم الدكاكه، والمغاربة تبعوها شحال الا من رحم ربك. كاينين الناس اذكياء وعارفين اش كيديروا، والله ما شراوش، ومنهم انا والله ما عمرني شريت حتى شي حك تاع دانون. وهل يعقل؟ شوف شوفوا هذه القضية خفيفة ظريفة، هي شوف دانون بالفرنسيه groupe دانون، شركة فرنسية متعددة الجنسيات، راه ماشي شركة مغربية هذه. جات تعزل المغاربة وسط عباد الله وتعطيهم الحكاك تاع الذهب من بعد ما نوضوا عليها الزوبعه هاد المقاطعة ودوزوا عليها الدكاكه اللي دوزنا عليها الشركة. هذه راه شركة فرنسية، راه ماشي شركة مغربية اصلا اللي غتعطيكم نتوما هذا الشيء. واش فهمتوا؟ راه هذا الشيء راه اي واحد غادي يفهمو. الله يهديكم ما تبقاوش تشريو هاد الحكاك ديال دانون، الله يجازيكم بخير، راه تضيعوا فلوسكم. واش هذا المشهد دخلت عليك بالله، هذا المشهد العمال ديال شركة دانون سلا كيديروا المظاهرة، نعطيكم مشهد اخر، ها هو عمال ديال شركة دانون كيديروا مظاهره. واش عمركم شفتوا شركة ديال الجودة ولا الشركة الرفيع دايرين العمال مظاهره؟ ما كاينش هادشي، انا ما عمرني ما شفتو. الشركة الوحيدة اللي كيديروا العمال ديال المظاهرات هما الشركه. واش شوف، واش واحد العامل كيتخلص ب 3000 درهم، سيروا معايا غير بالعقل، واحد كيشد 3000 درهم، كيشد 3000 درهم وخدام في واحد la machine وتيدوز قدامو هذا المطبوع هذا، واش غادي يشوف فيه حرف الياء غير زقلو؟ اول واحد غادي ياخذ داك حرف الياء هو داك العامل، داك العامل اللي كيشد 3000 درهم وغيدوز قدامو حرف الياء ما غيزقلوش. les responsables الشركة غادي يدو داك حرف الياء الا كاين، غيخلو كلشي هادشي يدوز باش تاخدو. انت غادي تشري الحك ب2 درهم ونص تلقى فيه حرف الياء. الله يهديكم، الله يهديكم، فيقوا من القلبه. واش مازال المغاربة سداج لهاد الدرجة؟ هاد الشركة اللي قدامي كتستاهل انها يتدار لها مقاطعه اخرى، غتكون المقاطعة ديال 2025. نفكرهم في المقاطعة ديال 2018، وهذا ردا على هاد التغابي اللي داروا المغاربة واستغلوا السذاجة ديالهم. الا ما رحم ربك، ماشي كلشي ساذج. la plupart ديال السذاج اللي شفناهم داروا الفيديوهات وتيقلبوا على هاد حرف الياء استغلوكم، ردوا لهم هادشي بالمقاطعه. الله يجازيكم بخير باش يندموا على هادشي اللي داروا للمغاربه، حيت اخر حاجة دير هي تكذب على المغاربه. المغاربة شعب ما خصكش تكذب عليه. والحل هو هذا، المنتوج بلادي يا عباد الله، جوده جوده، خذوا جوده صاحبي، منتوج ديال البلاد مغربي ومخدم لكم وليدات البلاد، هذا منتوج مغربي 100%. ها الاخر باش ما تقولوا راه انا راه كنحاز الجودة، الرفيع حتى هي منتوج ديال المغاربه، عندنا جوده وعندنا الرفيع، اللي عجبو الجودة يمشي ليها، اللي عجبو الرفيع يمشي ليه. المنتوجات تبارك الله، والله يعمر لهم الدار هاد الناس، وال produit ديالهم مزيان. وخلوا لي هذيك الشركة الفرنسية تخمر هي و les produits ديالها، ردا على هذا المشكل اللي دارت. الله يجازيكم بخير، بارطاجيو هذا الفيديو الله يرحم الوالدين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.